السلام عليكم حبايبي، شلونكم وشلون صحتكم؟ نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم احنا بشارع المتنبي، اني والبنات اخذنا مستلزمات المدرسة وكم حاجة هماتين للبنات رادوا هناك، فجهزت البنات من هناك للدوام. اخذت لهم كم شغلة وشوية غيروا جو، تونسوا ورجعنا. يعني اخذتهم شغلات اسعار الجملة ورجعنا من هناك، كملت غراضهم. وهسه من ارجع للبيت راح اراويكم وش اخذت: دفاتر جملة، مساحات، مقطاطات، شغلات هماتين، والجنطة هم اخذتها من هناك للبنات. واخذت دفاتر، اخذت سجلات للبنات، رادوا كم، يعني تقريبا درزن. وهذا غدانا، سويته على السريع، ما لحقت اصوره او مصورته اكثر من مرة. وهذه الغراض اللي اخذتهن راح اراويكم اياها على السريع. هنا غدانا كملته وراويتكم بس السفرة مالتنا. تغدينا وكملنا وبلشت بالغراض، صورتهن لكم. وهنا أنا هم أخذت كم قطعة، قراصات، ما قراصات، أخذت طوق وشغلات، مساطر، هاي المساحات، الأقلام. ربي يحفظكم.